حاب اقول لكم كل سنه وانتم طيبين، ونعاد علينا وعليكم بالصحه والعافيه، وكل سنه وانتم طيبين، واشكر جمهور الاهلي على وقفتهم مع عقيل، وان شاء الله باذن الله نعيدهم بالافضل باذن الله يا رب. وشكرا جمهور الاهلي، شكرا من القلب حبايب قلبي. كل عام وانتم بخير، عيد اضحى مبارك، وننتظر حضوركم بعد العيد ان شاء الله تقديم المزيد، وننتظر برضو حضوركم الدائم. كل عام وانتم بخير، نعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية، كل سنة وانتم طيبين. السلام عليكم. كل عام وانتم بخير، ومبروك عليكم الفتحة، وأشكر جمهور الأهلي على استقبال الجيد وحفاوة. إن شاء الله كل عام الشعب السعودي بخير، وجماهير الأهلي إن شاء الله ديما فرحانين بالعيد، وإن شاء الله الجاي خير إن شاء الله. سلام. عيد مبارك، كل عام وانتم بخير، جمهور الاهلي شكرا. كل عام وانتم بخير يا جمهور الاهلي، وعاد الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. مع السلامه. السلام عليكم. السلام عليكم، كل عام وجمهور الاهلي بخير، ودايما مساندنا ودايما معانا في الاوقات الصعبه قبل السهل ان شاء الله، زي ما متعودين منكم. وكل عام وانتم بخير، وعيد اضحى مبارك على الجميع. السلام عليكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. جمهور الاهلي نتمنى لكم كما يقولوا عيد مبارك، وكل عام وانتم بخير ان شاء الله.